لك يقبشوني أوعي، يسلموني أوعي، أنا الله لا يحرمني إياكم يا أوعي، لك إن شاء الله بتكفنوني. هي أول مرة بشوف أوعي منشورين على حبل الغسيل. يقبشوني لك يكفنوني. شو؟ نام نام بترتاح أحسن، لأنه حرام تعبت كثير اليوم، كثير تعبت. لا رايح مشوار صغير ما بطول، هلا بجي. وين بدك تروح بهالليل؟ رايح لعند كرمو. لك شو بدك تساوي عند كرمو؟ بدي روح اشرب لي سيكارة سيكارتين، بركي بيصحصح راسي والله بيوفقنا وبيصير اللي ببالك منه. مثل ما بدك. هاتي كم برغوت برغوتين. خذ من الصندوق، بس ليك ابو حميد بدي اياك ترجع لي مصحصح ومروق على اخر طب. بركي بشربتي لهالسيكارة بيمشي الحال، بتتخير هالخلقة هي. شو قلت؟ سلامتك سلامتك. لك يسلمني هالمسا. قال فاطمة المغربية، قال لك فشلت، لك فشلت فاطمة المغربية تكون بجمالك. عم تحكي عن جد تقبلني؟ لك أنا عن كذب، لك يقبش يقبشني. لك دخيل تتناد كرمو، أنا دخيلة. أم خدوج، أم خدوج، لا هي لا من تمها ولا من كرمها. أم خدوج رحمة الله عليك. يا الله بكرة بنات أراضي ليوم الأراضي. العمى لساتك عايشة؟ أبو حميد، أبو حميد قوم شوف مين عم يدق الباب، الله يخليك. قومي انت افتحي، انا ماني قدران. ابو حميد وانا كمان عظامي كثير عم بوزعوني، تقبلني افتح انت الباب. قلت لك انا ماني قدران اتحرك. يلا بلا ما ينفتح. بلايين. ستي احكي شو عم يوجعك؟ يا ستي والله والله ما بعرف شو صار لي. ما بتعرفي شو صار لك؟ اشكيكي لله، الله لا يكبرك ان شاء الله. وانت عم ابو حميد شو عم يوجعك كمان؟ الله لا يدوقك اللي ضايق ظهري، ظهري من فوق ومن تحت عم يجعني خير الله. دخيلك دخيلك يا سعدو، خدني على ضيعتي، بدي موت هنيك، دخيلك. سلامتك عمي سلامتك. يا ستي والله عين عين وصابتنا. عين؟ ولك يا ستي مين بده يصيبكم بالعين؟ اخ يا ستي من يوم ما تزوجنا ما بعرف شو صار بحياتنا، ما شفت هالوجع كله ما كان موجود. كله منك انت، منك انت. ليش مني انا؟ شو دخلني انا؟ شو دخلك؟ بشكيكي لله. لك شو هاد ستي؟ شوفي شو هالكحلة والغندرة؟ لا كحلة ولا غندرة ولا شيء. يا لكم باباتي، لك ستك مفكرة حالها بنت 14 سنة، هدت حيلي الله يهد حيلها. هلا بحط لكم لقمة وبتاكلوها وبترجعوا شباب ولا أحلى من هيك إن شاء الله. هالشباب. يخرب بيتك، الله يغضب عليك، لك كسرت لي عظامي، الله يكسر لك وجهي، يخرب بيتك. شو شو شو. بكم، شوفي شو القصة؟ شو القصة يا خانم؟ ابن بنتك سرق لي الاواعي والصندوق، عم تقولي لي شو القصة؟ هلا انت حاطط عقلك بعقل طفل صغير، معقولة؟ شو عملتي ست الكل؟ طفل؟ إذا ما بتشلعي الاواعي تبعاتي وبتجيبي لي الغراض منه، رح زبطك عمره. لا تخاف لك ستي، لا تخاف، تقبرني، تقبر ست. خلصنا، خلصنا أبو حميد، سيبك، أنا بجيب لك أواعي جديدة بدالهم، لفها بقى. بدك تجيبي أواعي جديدة جيبي، بس أنا هدول الأواعي أبي جايب لي إياهم الحج، ما بستغني عنهم. إيه فهمنا، بشتري لك بدالهم. روح ست العب، روح، روح تقبرني. اف. شفتي يا خانو؟ شفتي شو عم يشاكلني؟ ولك هذا صغير، صغير، خلصنا بقى. صغير؟ ان شاء الله بيقلب ما يرضع صغير. لفها بقى، لفها. اف. قلت لك لا تخاف، لا تخاف، هذا الحصان عاقل مثل الحمار. قلتي لي عاقل مثل الحمار؟ إيه؟ يعني وراي وراي بدك تجيبي اجلي؟ يلا عم ابو حميد يلا، اركب لا تخاف. يلا قرب لي الحصان، قرب لي، قلت لي هادي امسكه منيح، الله يرضى عليك امسكه منيح، قربوا قربوا يا رب، قربوا قربوا قربوا، امسكي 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 امسكي، يلا يلا يلا. وين الزواده؟ بالخرج بالخرج. هاتي البستون. اعطيه اعطيه البستون. يلا امسكوا منيح، امسكوا، يلا امشي امشي، يلا امشي يلا يلا امشي امشي يا ابني امشي، يلا روحوا الله معكم. امشي نونو نونو. خفة انت وياه، خفة. وين وين يا روح امك؟ رايح اشرب يا بيك. ان شاء الله سم الهاري، والله اذا بتفركها لك بالعصايه لكم. روح لا تطول اوام. لا بحالنا يا بيك، احسن ما نهرب كلياتنا. لك روح بلا لعي لعين تطلعك، والله اذا بتفركوها والله لا يلكمكم لكم بالعصايه. ابدينا على ابوكم على ابوكم. يلا انت كمان حاجة ما هي. منين جابتنا يا هاد مخدوش؟ ولا تتجوز غيرها؟ انتو يا دباب حاجة ودودة انت وياه. شغل يخرب بيتك ودب تضرب منك الو. دخيلك يا ستي دخيلك، روح دور عليه. طولي بالك يا ستي، والله بعت الشباب يدوروا عليه. يا ويلي انا يا ويلي يا ويلي، وين راح على البلا؟ بياكلوا عوس البلالي هلا. لكولي على حظي، والله ما تهنيت فيه والله. شرف. قولي وانت لكوني وراحوا لك هلا بيجوا الكلاب والثياب بياكلوني. يخرب بيت الله لا يوفقكم. لك وينكم؟ لك هلا بيجوا الكلاب بيعضوني. لك يا بيك، لك ليكني، لك ليكني ها، لك ليكني ها، لك وين تركتوني ورحتوا؟ بس ماني شايفه وينه. لك ليكني، لك انا، لك هذا هو ليكو. قرب قرب لحظة. لك تعال، لك انحلت رجلي، لك هجمت الكلاب والثياب علي. لولا ستر الله كنت انعطيت. ساعدوا ساعدوا. يلا يلا خليك معي. يلا امشي. يلا ماشي ماشي على مهلك. على مهلك على مهلك، تعال تعال تقولني، تعال على مهلك، تعال تعال على مهلك على مهلك. يا رب يا رب، شوي شوي شوي. تسلم لي ان شاء الله. تاكل عسل، تاكل زوز، تاكل لك يا ستي يا ستي، هلا وقت العسل والجوز، اترك الزلمه بهمه يمكن يروح فيها. مات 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 مات. بعيد السر عن قلبه، ليش هيك عم تفاول عليه؟ قوم انقلع لبلا، قوم. ابو حميد، ابو حميد، لك شوفي شوفي. ابو حميد شوفت عينك، كان الضبع بده ياكله بالبريه، وليكو لا من تمه ولا من كمه. لك ايه خلاص لا تخافوا، عندي الحال. سلامتك سلامتك. اي عظامي، اي سلامة عظامك تقبلني. اي رجلي، اي سلامة رجليك ان شاء الله. اخ اخ يا حظي، اخ سلامة حظك. شو قلت؟ ليه سبو حظك ما في شيء، ما في شيء، بس عم يجعني شوي. آخ عم يزعك، لكن شو احكي أنا؟ ولي على حظك يا ولك يا عموتي يا عموتي. هلا يميني من حظي وحظك، وروحي شوفي لي حمارة تكون معشرة وجيبي لي منها شوية زبل يكونوا يابسين، ما بدي اياهم طرايا. حمارة معصلة وزبل ويابسين وطرايا، ما عم بفهم شو مشان شو؟ لك ما في قصة ولا في شيء، بس بدي ساوي دواء. دواء؟ دواء شو؟ هلا انت شو بدك بهالشغلة؟ هلا انت بتعرف تساوي دواء وتحكم؟ ايه ست الكل، بحكم وبساوي دواء للفهم كمان. دواء للفهم؟ لك ايه، بصير الواحد يفهم دحي وعالطاي. ايه مسكتك يا الله. ايه والله ماني مفلتك لو بدي راسك يا ابن الحرام. انت مين ابن الحرام يا ابو حميد؟ الولد اللي ضربه، يخرب بيته شو ابن حرام، ضربه وهرب. شفت عينك انا ما بقدر الحقه. قل لي مين اللي ضربك؟ هو ضربني. انا ضربته؟ الله وكيلك، الله وكيلك، وكيل السماء والارض ما ضربته. لك لا تصدق، لك انا بس كنت عم بمزح معه، عم بمزح معه، عم اعمل له هيك. لك انا بحبه، لك انا بحبه. هات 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 بوس. تعال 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 شوي تعال. والله اذا بيطلع بايدي لامصعك مصع، الله يغضب عليك وعلى ستك كمان. خلصيني ولي شو نايطه، هدول عونطجيه وما بيستاهلوا الكري اللي عم ياخذوه. وهي كرمال خاطرك ما ضل عنا ولا اجير، كلهم تركوا الشغل. بالناقص بكره بنزل على الشام وبجيب بدال واحد 10. هلا بالسهم فينا تفهم بالفلاحه. منعلمهم منعلمهم، ما حدا خلق من بطن امه متعلم، شو بدنا؟ روح ستي روح، راضيهم بكم وخليهم يرجعوا على الشغل، يلا. ما حيرجعوا ستي، ما حيرجعوا طالما جوزك معلم عليهم. روح ستي روح، روح قل لهم انه ابو حميد ما عاد يروح على البستان ابنه. بالله شو؟ انت خليك هون. بس يا حرمه انا خليتهم يشتغلوا بيوم واحد مثل الحمير، يعني اكثر من اول باربع مرات. روح روح اعطيهم كره زياده وخليهم يرجعوا على الشغل، يلا ستي. كمان كره زياده؟ بخاطركم ستي، بخاطركم. الله معك الله ستي، معك. الله معك، مع السلامة. حسبنا الله ونعم الوكيل، لك ليش عم تبكي؟ سيبك يا ستي، سيبك حبيبي. بدي اشتري. لك تكلم عينك، تكلم عينك، خذ خذ هي بلغوت وروح اشتري ستي، روح تقبلني. شو؟ بلغوت بحاله؟ أنا هيك معودتها. اعطيني اكله، اعطيني حاسة. طالما هيك معودتي، عوديني لي واعطيني كل يوم بلغوت، انا حق منه بمالي. خذ هي بلغوت، منيح؟ تعال تعال اورجيك على صندوق العجائب بالبلغوت، تعال. هلا انت متاكده انه هدول من حماره معشره؟ ايه تقبلني، متاكده متاكده. ناوليني هالمحمصه، ناوليني. محمصة القهوة؟ ايه بتتنتس. بتغسليها بتغسليها ست الكل، شو بنا؟ ايه مثل ما بدك، تفضل. ناوليني كمونات. على عيني. حطيهم مع جنب، حطيهم مع جنب. هيهم حطيناهم. بدك شي كمان؟ بدي اروح عندي شغل. روحي الله معك. ايه يلا يا رب ساعدني يا رب. حسبنا الله ونعم الوكيل. لك ليش عم تبكي؟ اسمع لقلك احسن ما قيم عينك بهالملقطة. ولا قلك سرحان، الاواعي اللي كنت لابسهم تبعاتي لك حلوين عليك كثير ولبقوا لك. قلها لستك تشتري لك اياهم وبراعيك فيهم. سيبك لك ستي سيبك، ليش عم تبكي؟ تقبلني قلي ليش، شو بدك؟ بدي الاواعي. هيك ما خلصنا من قصة الاواعي. اسمعي ست الكل، انا ما بعيرها ولا غلط من غلاطي، بدك تدللي وتراطي، انزلي اشتري لها اواعي جديدة. خسارة يا جدي والله خسارة ويا حيف، ضيعتوا هالحارة وضيعتوا هالسيف.